The figure illustrates a method by which the energy possessed by water waves may transformed into electric energy as the wave pass the float. اللي هيحصل كده هو بيقول explain how some energy of the waves converted to electric energy وبلا بلا بلا. تعالوا نشرح كده الوضع هيبقى عامل ازاي. دي فعلا من التكنيكس اللي هي بتستخدم حقيقة، بس طبعا الموضوع بيبقى يعني المهندسين بيظبطوه شوية عن الشكل اللي انا عامله دوت. دي الويف لما بتتحرك كده بتعدي على زي عوامة. العوامة ديت لما بتعدي عليها الويف بتبدأ ان هي تتحرك لفوق ولتحت مع الويف. فلما تتحرك لفوق ولتحت بيبدأ الماجنت ده هو كمان يطلع ويخش في الكويل، فبيبدأ يعمل لي اندكشن من فارادايز لو، بيبدأ يحصل تشينج في المagnetic flux through the coil، فهيبدأ يتحول شوية من الميكانيكال انرجي اللي كانت موجودة في الويف تتحول لمagnetic electric energy. والالكتريك انرجي هتقدر ان هي تنور لي مثلا اللامب، او اقدر ان انا استخدمها او كده. يبقى هو ده الشرح بتاع الموضوع اللي هو explain ازاي الانرجي بتاعت الويف تتحول لالكتريك انرجي. طيب the energy transformed in a given time depend upon frequency of the wave. ليه؟ لان انا الفريكونسي بتاعت الويف، يعني لو الويفز ديت قريبه من بعض او عدد الويفز اللي بتحصل بتكون كتيره في الثانيه الواحده، يبقى معنى كده ان الريت اوف تشينج اوف ماجنتيك فلكس هيكون كبير. لان انا عارف ان الانديوس دي ام اف هي عباره عن نيجاتيف ان دلتا فاي اوفر دلتا تي. يبقى انا لما بعلي الفريكوانسي يبقى معنى كده ان الدلتا تي بتقل، التايم اللي بيحصل فيه التشينج ده، يعني هي بتطلع وبتنزل بسرعه جدا، فالتايم اوف تشينج بيقل. يبقى معنى كده الانديوس دي ام اف بتزيد، او الانرجي ترانسفورمد هتبقى ديبند على التايم اللي هو ما بين تو سكسيسيف ويفز، او ديبند على الفريكوانسي بتاعت الويفز اللي هي النمبر اوف ويف باسنج بير سكند. بيقول لي suggest one other factor on which the energy transformed depend. طبعا السترينث بتاع الماجنت نفسه، ان الماجنت نفسه يكون السترينث بتاعه كبير او قليل. حاجة تانية النمبر اوف تيرنز بتاعت الكويل، ما كل ما الكويل يكون النمبر اوف تيرنز بتاعته كبيرة يبقى معنى كده هيعمل لي اندكشن اكتر. حاجة تانية برضو تأثر على الفاي هو الاريا بتاعت الكويل. طبعا كل ما كبر الاريا يكون افضل، وكده الفلكس اللي داخل او اللي هو اللص في الفلكس يعتبر هيكون اقل. نقطة كمان مهمة هو الكور، ان انا احط هنا مثلا ايرن كور، فالايرن كور هيعمل لي كوندنسيشن في الفلكس لاينز، فمعنى كده ان هو هيكتر لي التشينج في الفلكس اللي هيحصل، فبالتالي هيعمل لي اندكشن اكتر. في بارامتر اخير ده احنا ما بنتحكمش فيه، هو الامبليتيود بتاع الويف نفسها. فطبعا بتطلع وتنزل الكويل مسافة سوري الماجنت مسافة أبعد، فمعنى كده التشينج في الفلكس بيبقى أكبر، فبالتالي الانديوسد مف والانرجي هتكون أكبر. في الأشكال اللي عندي ديت عندي كارنت ماشي في 3 رينجز. طبعا مادام رينج يبقى النمبر اوف تيرنز على طول بتكون ب1 بس. والكرنت يعتبر هو سيم كرنت، فالكرنت في التلاتة ايكوال. الراديوس بتاعت الصغيرة ار، الأكبر منها 2R، الأكبر منها 3R. عايز الريشيو ما بين المagnetic flux density في الأربع حالات اللي قدامي اللي هما A و B و C و D. فخلينا بس الأول نقول إن الفلكس density اللي طالعة من الرينج الصغيرة هنسميها مثلا B1، لأن هي في كل الحالات هتبقى عبارة عن ميو اي النمبر اوف تيرنز ب1 عشان هي 1 رينج بس، مادام رينج يبقى نمبر اوف تيرنز ب1 اوفر 2 الراديوس اللي هو اسمه ار. فهنقول ان الميو اي اوفر 2 ار دي اسمها بطيخة، يبقى ديت هاف بطيخة ميو اي اوفر ار. بي 2 نفس الطريقة بالظبط، فبي 2 هتبقى ايكوال ميو اي اوفر 2، بس الراديوس هيبقى اسمه 2 ار، فديت هتبقى ايكوال كوارتر ميو اي اوفر ار اللي هي ربع البطيخة يعني. B2 سوري B3 بقى هتبقى عبارة عن ميو اوفر اي، ميو اي سوري اوفر 2 تايمز 3R، فهتبقى عبارة عن 1 اوفر 6 ميو اي اوفر ار. ففي الاخر انا لما امسك مثلا حاجة زي ايه هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ ان الكرنتس في منهم بيلف كلوكوايز وفي منهم بيلف انتي كلوكوايز. يبقى الرينج اللي جوه بيلف كلوكوايز، اللي بعديها انتي كلوكوايز، اللي بعديها كلوكوايز.
فحاجة من الاتنين، يا اما تفترض دايركشن بوزيتيف ودايركشن التاني نيجاتيف وتفضل شغالة على كده على طول، يا اما تفترض ان الكبيرة بوزيتيف يبقى اللي معاها زيها، اللي عكسها يبقى بالنيجاتيف. فانا هفترض ان بي 1 دايما هتكون بالبوزيتيف في الثلاث حالات. يبقى بالنسبة ل A عندي بي 1 اللي هي الرينج الصغيرة، الكرنت بيلف كلوك وايز، يبقى هي كده مطلعة فيلد انورد، يبقى ديت اللي انا هعتبرها بالبوزيتيف، يبقى هاف، مش عارف الشارت دي تكتب ليه اهي، هاف ميو اي اوفر ار. والاتنين التانيين اللي بعديها او اللي هي اللي في النص تعتبر نيجاتيف لان هي عكسها، يبقى ماينس كوارتر ميو اي اوفر ار. واللي بعديها هتكون بوزيتيف لان هي هتكون كلوك وايز برضو، فهتبقى 1 اوفر 6 ميو اي اوفر ار. فطبعا لما نجمع دول كلهم كده هيطلعوا كام؟ انا هعمل كوارتر سوري هاف ماينس 4 بلس 1 اوفر 6، فديت هتطلع 5 اوفر 12، ما غششتهاش ولا حاجة خالص اهو، ميو اي اوفر ار. اللي بعديها هنلاحظ ان انا عندي الرينج اللي في النص اللي هي الصغيرة بتلف، او الكرنت اللي فيها بيلف انتي كلوك وايز، يبقى ده اللي بالبوزيتيف، والاتنين التانيين كلوك وايز، فدول هعملهم بالنيجاتيف. او انت زي ما قلت لك يعني، حتى هتلاقي في الموديل انسر معموله كده، عامل مثلا الكلوك وايز بالبوزيتيف ويبقى الانتي كلوك وايز بالنيجاتيف في كلهم، وبعدين في الاخر لو الانسر نيجاتيف حاطط ابسولوت عشان خاطر يشيله، لان هو عايز المagnetic flux density بس مش عايز الدايركشن بتاعهم. يبقى كده انا هاخد الهاف، انا ممكن بقى خلاص اعملها هاف والكوارتر وال6 سوري ال1 اوفر 6 دول بالنيجاتيف، واخد ميو اي اوفر ار كلها كومن فاكتور، لان انا خلاص عارف ان انا كلهم هيطلعوا بالمنظر ده، كلهم ميو اي اوفر ار، وهاخدهم كلهم كومن فاكتور. فده كده هتطلع عندي ب 1 اوفر 12 ميو اي اوفر ار. اللي بعديها بنفس الطريقة بالظبط هنعمل بي بتاعت السي هتبقى ايكوال، عندي بقى الصغيرة والمتوسطة الاتنين في نفس الدايركشن، يبقى الاتنين هيبقوا بوزيتيف مع بعض، والأخيرة هتبقى نيجاتيف لأن هي opposite direction. برضو كل ده في ميو اي اوفر ار. فدوت كده لما نعملهم هيطلعوا 7 اوفر 12 ميو اي اوفر ار. الأخيرة كلهم في نفس الدايركشن، يبقى أنا هعملهم كلهم بوزيتيف، يبقى كده البي بتاعت الدي هتبقى equal half plus quarter plus 1 over 6 mu I over r. يبقى كده في الآخر لما هنجمعهم هيطلعوا 11 over 12 mu I over r. هو طالب الريشيو ما بين التلاتة، فطبعا أول حاجة لما أجي هعمل ريشيو ما بين دول يبقى كده اللي هيحصل إن الميو اي اوفر ار هتروح مع بعض، وال 1 اوفر 12 ال 12 اللي تحت هنا وهنا وهنا هتروح مع بعض. يبقى كده في الآخر هنقدر نقول بقلب جامد إن الريشيو اللي هي بي A to بي B to بي D سوري سي الأول، معلش لسه بحفظهم، فكر اخد كورس مع مدرسة انجليش شاطرة زي حنين حسام مثلا، بدون ذكر اسماء سوري. المهم هنا البي بي 1 بي اي اللي هي 5 over 12 ميو اي over ار، قلت ميو اي over ار كلهم هيروح مع بعض يبقى هتدينا 5 2، اللي بعديها هتبقى 1، اللي بعديها هتبقى 7، اللي بعديها هتبقى 11. التولفات كلها اللي تحت راحت، الميو اي اوفر ار راحت، فضل لي بس الارقام ديت، يبقى هي دي الريشيو اللي احنا عايزينها. عذرا لسوء الخط عشان خاطر بتاع التابلت هو اللي وحش، مش انا اللي خطي وحش خالص.